السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صديقاتي، أصدقائي، صديقوتي، صدقات، صدقاتو، أسعد الله يومكم بكل خير. اليوم غادي نديرو فيديو جديد، طاجين بالدجاج، يعني طاطا خيزو، يعني ساهل مال. الفيديو اللي داز درنا شنو هو اللي درنا؟ الفيديو اللي داز، قول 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 قول، الكسكس، كسكس. أحسنت يا صديقي أو صديقتي أو أمي أو أبي، كلكم بحال الوالدة والوالد، بحال خوتي. كنشكركم بزاف على المتابعة والدعم ديالكم، شكرا بزاف. اليوم غادي نصوبوا الطاجين خفيف ظريف لشخص واحد اللي هو انا. Let's go baby. اذا غنشارك معكم la vidéo. كنشارك معكم الحياة اليومية بشوية بشويه، يعني بسيط، ما كنديرش معكم الفريع، ما كنلوح لكمش 10 الفيديوهات في السيمانه، فقط فيديو في السيمانة كاملة كنلوح لكم فيديو. نتمنى تدعموني لان الفيديو ما كيفوتش حتى 7 دقائق، 8، 10 كاع. الا لقيتي الفيديو عندي طويل 10 دقائق، يعني من 7 لتحت، 5، 4 دقائق. نتمنى تدعموه تشوفوه كامل، يعني نشوفوه كيفاش نصوبوا هاد الحريره ديال الطاجين، ديال الماكله، ديال الغداء. يلا let's go baby. هنا عندنا الطاجين، عندنا هنا القزبر ومعدنوس، عندنا بطاطا خيزو، حبة مطيشة صغيرة على حكم الطاجين وعلى حسب الحموضة، على حسب المعدة، البصلة، عندنا طريف ديال الدجاج. Let's go، بسم الله. غادي نقطعو اولا البصل، كندير طويجن على قدو خفيف طريف كما كتشوفوا هكا بالك. بسم الله، دائما اسم الله موجود ومذكور، توكلوا على الله. كنقطعوا البصل ديالنا، كلشي مقطع كما كتشوفوا ومصوب باش ما نطولش la vidéo ويجي خفيف ظريف على قلوبكم. هانتوما القطعة، الموس ولا حافي. هنا كنفرش البصل ديالي، كناخذ قطعه من الدجاج صغيره، فخذ، كنخليوه بالجلابه ديالو، كاين اللي كيتعجبو ديك الجليليبه. غادي ندير طوماطيش من التحت، غادي نحيد منها الطرف هذا، ندير هاد الطريف هذا ونديرو من تحت الدجاج فوق البصله هنايا، نديروش فوق باش ملي كتحرق ديك الدغميره لتحت كتجي زوينة وعامره هكا. ثم هذا غادي نحط الدجاج ديالي، ثم هذا غادي نقرد او نقطع الجزر. نحيدو القلب ديال خيزو هكا، كنحيد فقط هذا اللي خضر كيكون بحال اللي شارف او قاصح، اما هذا الابيض كيكون فتي، واخا ديرو بالبيض ديالو مثلا تنصبو بالبيض ماشي مشكل. شوميش، كاينه شوميشه وكاين شوميش. غادي نصفو نديرو قبه، قبه مولاي دريس، لا اله مولاي دريس، ابو قبه حمراء، ابو قبه خضراء ماشي حمراء. القبة كيهضروا على داك القرمود كيكون خضر فوق البرشله. هنايا انتهينا مخيزو، غادي ندوزو للبطاطس حتى هي، غادي نقردوها قردا قردا، وغادي نحطوها حطا حطا، وغادي نطيب غناكلوها اكلا اكلا، حيت غادي طيب طيبا طيبا. كنتمنى لكم فرجه ممتعة. غادي نقطع على فيديو على حسب هاد التقريدات طق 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 باش ما يطولش، ونعود بعد ذلك. رانا سيدي نديرو الزويته رومية. ندوزو دابا للتوابل. عندنا الزويته رومية بلديه، دابا دارت السنان، كنا كنسمو بها، دابا ممنوع، بقينا شي تناكلوها، هذا نسمو بها. كنفطر انا غير بالزبده، اتاي وخبيز، الزبدة عادية ديال الطاسه، اتاي خبيز، الحمد لله. الزيتون والزيت غلاو. غادي نديرو نعم سيدي الثومه. من بعد ما درنا الزيت غادي نقردو التويمه ديالنا بحال هكا. قطع صغيرة فوق الطاجين هكا، لان الثوم مزيانه. جوج فصوص ديال الثوم غادي نقرضوهم هكا هكا. غادي ناخدو القزبور والمعدنوس ديالنا هكا. من بعد نديرو الشرموله مخلطه عاد الملحة. قلنا سيدي الطويجن ديالنا هو هذا. الاضاءة ناقصه، كيبان الطاجين كحل. نشعلو الاضاءة نشوف. دابا شي شوية فيه التوابل على ما يطيب لنا الطاجين ونشوفوا الصورة النهائية ديالو. العويدات ديالو اللي كانوا هنا مشاو بالعافية، كنا كنطيبوه على الجمر او العافية. نحطوا الطاجين يطيب ورانا سيدي نفطروا. بنادم هو اللي يكون حادك كي كتصاوب الفطور، خصك الطاجين يكون حتى هو ناضي، وخليه يطربك وها انت كتفطر وها شغالك ناضي، وتنوضي تسيقي وتعجني وتخملي، ماشي تصبحي ناس ويجي الراجل تقولي له مازال ما وجدت، تنوضي في المشاكل كذا. نوضي بكري قضي الغرض ديالك. تحية للجميع وكل وحده كتحافظ على الزوج ديالها وكتهلا فيه. يلا نشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ومن بعد ما يوجد لنا الطاجين غادي تشوفوا ضروري. يلا let's go baby. يلا السلام عليكم. تتشوفوا منين الطاجين بين الطعم انا تكلمت معكم بالشينويه، تقدر ما تفهمونيش لانني انا كنسبيكي جميع اللغات. You speak English؟ Yes. Donc السلام عليكم، ونتشوفوا باش ما نطولش عليكم la vidéo، حيت كاين اللي كيجي الملل ملي كيشوف الفيديو طويل. دابا ولاو كيهربوا للشوط الناس، كيشوفوا الفيديو الشورت، الفيديوهات القصيرة. دخلوا الفيديوهات الشورت عندي هنايا، النكت زوينين تشبعوا ضحك، داكشي عائلي ما فيهش السر لتحت، داكشي يا سلام، نكتة نقية باش تضحك تفوش. يلا adiós amigos، نتشوفوا من بعد ما يوجد الطاجين. السلام عليكم. الطويجن ديالنا هو وجد. ها سيدي البخار، ضببت الكاميرا كاع بالبخار. اللي بغى ياكل كما قلت لكم غيجيب دجاجه محمرة، المناضه والخبز، مرحبا به وال dessert. هانتوما سيدي هو تربكت القضية دابا، متربكه كما كنلاحظوا. المميز كيدخل كيسبك في البطاطا، يعني راه طابت القضية. انتم كتشوفوا كانت مازال قاصحة، الموس ما غيدخلش. اسيدي مرحبا بكم، اجيو تغداو معايا، مرحبا مرحبا.